يا مساء السعادة ومساء الجمال على أحلى متابعين في قناتي. معاكم دعاء في مطبخ دودو. النهاردة هنعمل فيديو جديد ولذيذ وخفيف ويجنن. هتعملي ايه يا دودو؟ هنعمل تسالي الليل الجميلة واحنا قاعدين كده في الشتاء وعايزين حاجة تدفينا كده وايه ونتسلى وننقنق كده واحنا قاعدين. طبعا الشتاء ليله طويل وبنحب نقعد نعمل كل شوية حاجات كده. وهنعمل مع بعض حاجة من ضمن الحاجات اللي بنعملها بالليل. احنا جايبين معانا السوداني، طبعا احنا عشان احنا بنزرع السوداني وعندنا متوفر في البيت. فانا كل شوية بقشر شوية سوداني زي ما انتم شايفين كده، ومع نفسي كده وانا قاعده واقعد ايه على النار كده، ونهدي النار جدا جدا يا بنات، ونقعد نقلب فيه يمين وشمال لعند ما ايه يتحمر معانا ويبقى جميل جدا. شايفين النار كده ايه هاديه عليه جدا، وانا حطاه على النار هاديه، ونقعد نوديه ونجيبه واحنا بنحمصه زي بتوع المقلة بالظبط. بس والله الطريقه دي جميله جدا وهتعجبك، وجربوها. ويا ريت يا ريت يا ريت ما تنسوش اللايك يا بنات والكومنت جميل. ولسه متفرج على قناتي اتمنى انها تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلها كل اشعار جديد ان شاء الله، وتستمتع معانا بوصفاتنا وتستمتع معانا في جولاتنا وتستمتع في كل حاجه انا بعملها على قناتي، وعيلتي الصغيره تكبر بيكم باذن الرحمن. زي ما انت شايفين يا حبايب قلبي، طبعا النار هاديه في الاول، فانا عشان كده مش بقلبه، بسيبه شويه لما ايه يتحمص كده من تحت، والنار تبدا ايه يعني تبدا الطاسه اللي انا حاطه فيها تسخن مع نفسها كده. كده بدات الطاسه بتاعتي اسفه تسخن. نقعد بقى نقلب فيه واحده واحده كده زي ما انتم شايفين، وبيحمر بقى ويبقى جميل. شايفين ما شاء الله لونه بيتغير، وبتبدا ايه الحبايه ايه تحس ان القشره بتاعتها بدات ايه يعني تسيب من عليها كده، زي ما انتم شايفين يا حلوين. يعني خدي بالك يا حلوه انت وهي وانت قاعده بتعملي الخطوه دي، تكوني ايدك فيه وتقلبي على طول اول باول عشان مش يتلسع منك. نحمصه على نار هاديه جدا، ونقلب يمين وشمال عشان ما يتلسعش منك، وعشان يطلع معاكي محمص من جوه وجميل ومقرمش ويبقى تحفه وجنان. بامانه طريقه جميله وهتوفر معاكي. يعني ممكن تشتري السوداني اللي هو بقى القرن كامل بقشره وتعمليه في البيت، بيطلع احلى من بتاع المقله، وهيرمي معاكي كميه اكتر وهيوفر معاكي احسن ما تشتري شويه صغيرين من المقل. بيطلع طعم جدا وكمان بيدفي البيت والله وانتي قاعده كده بتعمليه. هنا انا بعد ما حمصته كويس بجيب شويه ميه بملح، مش بكتر يعني حوالي عن معلقتين تلاتة. اسفه لو البخار طلع على الكاميرا، بس انا حبيت اوريكم كل خطوه ايه انا بعملها. واقعد اقلب بقى مع نفسي كده برضو على نفس النار الهاديه، واحده واحده كده ونقلب عشان ما يتلسعش مني، وعشان ايه يشرب الميه ومش يبقى مطري. برضه هيرجع يتحمص معانا تاني بسهوله. يعني في ناس تقولك لا كده الميه هتعجنه وتخليه يطرى بقى منك ويبوظ، لا والله مش بيطرى خالص يا بنات، بيبقى جميل وطري وناشف اسفه. لا مش بيبقى طري، بيبقى ناشف. وبينشف معاكي تاني وبيتحمص وبقى محمص وجميل. حتى اللون الابيض بتاع الملح ده شويه شويه بيبدا يروح من كتر التقليب كده، بيبدا يروح زي ما انتم شايفين كده يا امارات. كده طبعا خد كفايته وما شاء الله تبارك الرحمن، جميل جدا. وانا كده جهزته بقى ونحطه نقعد نتسلى مع بعض كده، واشوف وشكم على خير يا رب. باي باي.